السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. واش راكم؟ واش حوالكم؟ ان شاء الله تكونوا كامل بخير وتكونوا بصحة جيدة. وانتم تشوفوا في la vidéo تاع نهار اليوم، موديلات اليوم خياتي او la vidéo تاع نهار اليوم راح يكون موديلات للاعراس، فساتين، موديلات متنوعة انيقة. بدون اطالة نبدا لكم باول موديل، هذه اللي جاية روعة، هذه بقماش الساتان ايطالي. اما الموديل الثاني هذه جاية بلوزة وهرانيه كما راكم تشوفوا، جاية ب les plis بهذوك les plis في الصدر وفي الظهر، وقماش تاعها جاي قماش روعه، قماش منمر، نوعية القماش الفولار. اما هذا الموديل هذه بطرز الميكرو بالتيل في les manches وبقماش الساتان وبالقطيفة ال daim japonaise في الظهر وفي الصدر. اما هذا الموديل هذه جاية style caftan، بلوزة كما راكم تشوفوا جاية chargée بهذا التيل، و la doublure تاعها satin diamant. ونمر لهاد الموديل، هذا caftan كما راكم تشوفوا مخدوم بهذوك les boutons وبالقطيفه الجنوا. كان هذا هو حبيباتي la vidéo تاع نهار اليوم، ان شاء الله تكون عجبتكم هاد الموديلات. تهلاو في رواحكم ونتلاقاو في فيديو اخر مع موديلات اخرى، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.